السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناة أمين بلادي. الحلقة الثانية إن شاء الله غادي نتكلموا على العمرة لا بغيتي ديروها مع l'agence، ونتكلموا أيضا على العمرة لا بغيتي ديروها بوحديتكم، ولا نقدروا نديروا فيديو، هذا الفيديو نهضروا فقط على العمرة أنها مع l'agence، اللي بغى يديرها مع l'agence زعما كيفاش كدار وشنو خاصك. والعمرة الثانية والفيديو الثاني عفوا يكون على العمرة لا بغيتي ديرها بوحدك، شنو خاصك دير، شنو خاصك هادي مع هادي. Donc اول حاجة كنقول لكم بعدا شكرا بزاف لان تفاعلتوا مع الفيديو الاول، بزاف ديال les commentaires ديال الناس وبزاف ديال الناس اللي صيفطوا لي. المهم انا اللي عجبني الحال ان الواحد كيدعي معاك ويقول لك الله يرحم الوالدين على المعلومات وهذه، فصراحة هذا كيشجعك انك تعطي تحكي زعما التجربة ديالك، وكتلقى واحد كما كنسميو واحد ال feedback، واحد ال retour ديال الناس، ان الناس كيتجاوبوا معاك وهادي. وبطبيعة الحال فان هادشي اللي كنقولوا راه ربما يكون ماشي 100% يكون صحيح، ربما نكونوا غالطين في بعض النقاط. كنلتمسوا من الناس يعني الا غلطنا يسمحوا لينا ويشرحوا لنا ايضا الا كاين زعما شي غلط وهادي. المهم كنتقاسم معكم التجربة ديالي من زعما من الرؤية ديالي وكيفاش انا شفت. Donc غادي نتكلموا باش ما نطولش عليكم، غادي نتكلموا انا شفت بعض les agences، غادي نشوف لكم العمرة الاثمنه اللي كانت في رمضان، باش بالنسبة للناس اللي كي préparer رمضان الجاي ولا اللي كي préparer العمرة في الصيف، ولا العمرة اللي غادي تكون في شهر 10 ولا 11، ولا بزاف ديال الناس اللي صراحة كيكون اللي زعما عنده علم انه باغي يديرها. وكاين صراحة بزاف الناس انا اللي تلاقيت معاهم اللي ما كيكونوش ناويين وسبحان الله كيعيط لهم داك المقام. Donc غادي نتكلموا على هاد القضية هادي ان شاء الله. Alors هاد المرة هادي غادي ندوزو غادي نشوفوا واحد البرنامج ديال واحد l'agence فقط للمعلومات. كما كتلاحظوا في l'agence غادي نشوفوا على اليمين كتشوفوا la date départ من 20 فبراير 14 ابريل ديال هاد رمضان هذا ديال 2025. تحتهم كتشوفوا واحد الخانة ديال المدينة المنوره، هذه فيها les hôtels ديال الاسماء ديال les hôtels في المدينة المنوره، وحداها كاينه مكة المكرمه، les hôtels ديال مكة المكرمه. وزيد هادوك اللي بال orange اللي كتشوفوا هادوك فيهم عدد ديال الناس اللي كيكونوا في الغرفه، يعني مثلا الاول كتلقى فيه غرفة ثنائية، غرفة ثلاثيه، من بعده غرفة رباعية، غرفة خماسيه، حتى الغرفة السداسيه. كما كتلاحظ بالنسبة للمدينة كتلاحظوا بان الاوتيل كيتعاود، لان الاغلبية وكاع les hôtels اللي كيتعاملوا بهم les agences كيكونوا غير حدا المسجد، يعني ما كاينش مشكل بالنسبة للمدينة. وايضا المدينة ما كتجلسش فيها بزاف بالنسبة les agences، ما عرفتش انا علاش كيديروا 4 ايام 5 ايام كيجلسوا في المدينة. فعلا هو الاجر كاين في مكة المكرمه، ولكن كملاحظه يعني وكنتزاد surtout ملي كتكون انك غتقضي واحد الوقت طويل تما في السعودية، يعني ما فيها باس انك تجلس في المدينة واحد المدة ديال 10 ايام، يعني غادي تكون مزيانه، واحد 10 ايام تكون مزيانه. المهم ما عليناش. بالنسبة علاش الاثمنه كيكونوا مختلفين كما كتلاحظوا ما بين لوطيل ديال النمل المودة ابراج كيسوا الارض المتميزة، هو المسافة ديالو اللي كتكون مع على الحرم المكي، مسجد الحرم المكي، المسافة ديالو هي اللي كتلعب دور ديال الثمن. وخاصة في رمضان كاين شي وحدين كيبغيو يديروا الفطور، ولكن من الأحسن تفطر في الجامع وتصلي في الجامع، هذا أفضل. ولكن الأغلبية كيكونوا كيبغيو أنهم يفطروا في الجامع، يعني فقط في هذه المرحلة هذه كيكون فقط المسافة اللي كتفصل على هذه. وكيفاش تعرف المسافة؟ فكنصحك أنك تبقى تدخل ل Google Maps، وفي هاد Google Maps أنا غادي نوريكم، غادي تشوف نما المودة شحال بعيدة، وغتشوف أبراج الكسوة شحال بعيدة على المسجد، وغتشوف الأرض المتميزة شحال بعيدة على المسجد. وبالنسبة أيضا الأثمنة شحال كاين في الغرفة حتى هما كيلعبوا دور. مثلا غرفة ثنائية فيها جوج الناس كيحسبوها ب 35,000 درهم. و800، يعني 3.500.800 درهم و16,000 ريال فقط للواحد، ماشي غرفة كاملة، للواحد. يعني الا كنتو جوج غادي تشد داك 35,000 درهم و800 غتضربها في جوج. مثلا الغرفة الثلاثية غادي تشوف 30,000، أنا كنشوف لوطيل ديال نما المودة، 30,000 درهم و500 غادي تضربها في ثلاثة، يعني هاد الثمن ديال الفرد الواحد، ديال الشخص الواحد. كنتو جوج بكم غادي تضربها في جوج، كنتو ثلاثة غادي تضربها في ثلاثة. يعني مثلا نما المودة 35,800 غادي تكون لك واحد 7 المليون بجوج بكم، 7 المليون وشي حاجة بجوج بكم. علاش كتشوفوا مثلا كيكونوا كاتبين الفوق ابتداء من 25,000 درهم و500؟ انت كيجيب لك الله راه رخيصه، ولكن هما كيشوفوا داك ارخص واحد وكيديروا به الاشهار. شنو هي ارخص واحد؟ هي 25,000، 2.500 و500 درهم. 2.500 و500 درهم هي غرفة خماسيه، يعني انت غادي تخلص 2.5 المليون وغادي تمشي خماسيه، غادي تمشي غادي تلقى اربعة الناس معاك، فما بالك في المشاكل والصداع. بلا ما نهضروا على داك المشاكل والصداع شنو كيوقع. شحال من واحد كيقول لك لا نصبر انا، معليش انا نصلي نصبر ونأدي المناسك، راك غير كتقول الشريف. اللي ما مشاش صراحه، اللي ما مشاش راه اللي بغى يمشي مع l'agence ويهني راسو مثلا من الصداع والمشاكل، يمشي هنا يمشي هنا يمشي هنا، وراجل كبير وهادي، من الاحسن يمشيو عائلة ولا اصدقاء ولا groupe ديال الناس كيكونوا معروفين. اما انك تمشي عاد تعرف على الناس، صراحة قليل بزاف كاع فين كطيح في شي ناس صراحة مزيانين. راه شي مرة كتكونوا مزيانين حتى كيجيبوا لكم شي واحد كيكون داير مشاكل في شي قنت اخر، كيجيبوه لكم وكيصدق عاود نتوما داير لكم المشاكل. المهم الله يهدي الجميع، ولكن المشاكل راه كتكون بزاف، راه ما تقدروش تصوروا ان المشاكل، ممكن اننا نتكلموا عليها في فيديو اخر على المشاكل باش ما نطولوش بطبيعة الحال الفيديو هذا. هذه واحد نبذه على الثمن وعلى les hôtels وعلى واحد القضية اخرى حتى هو الثمن كيلعب فيها دور. الا كتلاحظوا شي وحدين كيقول لك انك تذكره الطائرة مباشره، يعني انك مثلا من الرباط، من الدار البيضاء، من فاس ولا مراكش ولا من اكادير ولا من طنجه، كيقول لك مباشرة مثلا لجده ولا المدينه، يعني ما كديرش l'escale. l'escale لانك ما كتمشيش لواحد الدولة اخرى وكتنزل وكتركب في واحد الطائرة اخرى، يعني كتمشي direct. هذه اللي كتمشي direct هي كتكون شوية زايدة الثمن. اما بالنسبة هذاك اللي مثلا كيمشي لمصر وغادي يقسم واحد 6 سوايع ولا 7 سوايع اللي كيقولوا لهم، ولكن ملي كتمشي راه ربما دوز 24 ساعه، شكون عرف. ولا تمشي لتركيا كيقول لك تجلس غير واحد 2 سوايع ولا ثلاثه، ملي كتمشي لتما كتصدق جالس 10 سوايع. المهم هادشي راه خصكم ديروه في بالكم بالنسبة للناس اللي ما باغيش يقطع direct، باغي زعما ينقص عليه واحد 2000 درهم 40,000 ريال ولا 3000 درهم 60,000 ريال على حساب l'agence. كاين اللي كيديروا اثمنه كيبان لك رخاصين، ولكن ملي كتمشي كيقول لك لا ماشي مباشره، بغيتي مباشرة زيدنا واحد 2000 درهم عاد غادي تكون مباشره. ف يعني البعد ديال لوطيل، واش مباشرة ولا ماشي مباشره، هادو هما اللي صراحة كيلعبوا. وخلاص الفطور في لوطيل، الماكلة في لوطيل ما كتكونش خلاص في رمضان، قليله اللي بغى يطلبها وهذه. يعني هادو هما اللي كيلعبوا على الثمن بالنسبة لهذه. وشحال من واحد كيقول لك لا l'agence كيديو كيديو، انا نشرح لكم كيفاش l'agence كيديو. ان l'agence دابا الا بغى شي واحد يقطع بوحديتو راك تقدر تقطع بهذا الثمن، هذا الثمن اللي كتشوف في l'agence. غير هو l'avantage انك تكون بوحديتك في la chambre، انك نخلص مثلا 35,000 درهم ولا 25,000 درهم راه نكون بوحديتي في la chambre، ما يكون معايا حتى شي واحد. par contre دابا منين ندخل مع خمسة د الناس، يعني راه نقدر انا جوج د الناس يخلصوا، جوج الناس الثمن ديالهم يخلصوا على داك العدد ديال خمسه، والثلاثة الاخرين غادي تكون داك فلوس ديالهم كتديها l'agence. يعني ابتداء من جوج الناس، مثلا الغرفة الخماسيه ابتداء من جوج الناس ثلاثه، داك الفلوس ديالهم كتديها l'agence، لان فقط غير الثمن ديال واحد زائد واحد. مثلا غرفة خماسيه كناخذوا الشخص الاول والثاني، غير الثمن ديالهم يقدر يخلص داك الغرفة الخماسيه. هذا هو ملي كتربح l'agence. ندوز دابا لواحد المثال الثاني ديال واحد l'agence الثانيه. كما كتلاحظوا ها هو نما الموده، ولكن كيكون كما كتلاحظوا هو 30,000 درهم و900 الثنائي. هو عاوتاني واحد القضية نسيت ما قلتها لكمش، انكم تقدروا تشاطروا مع l'agence. l'agence اصلا كيكونوا زايدين، يقدروا ينقصوا لكم واحد 1000 درهم، 1500 درهم. بحال دابا كاين شي agence ما يقدروش ينقصوكم بزاف لان كيكونوا دايرين الثمن. بحال دابا هاد نمل المواد كما كتلاحظوا هذا داير لك زعما شحال بعادين. نمل المواد بعيد بواحد 1800 متر مع النقل، يعني واحد 2 كيلومتر بعيد. الى تلاحظوا لتحت للطيران المباشر اضافه 2000 درهم، هذا هو اللي قلت لكم قبيلة ان لا بغيتي دابا هذا راه ماشي طيارة مباشر، هاد l'agence راه ربما كتدي لتركيا ولا كتدي لمصر وكتشونجي الطيارة تماك وكتسنى وتبرزيت وال bagage وتسنى وهادي وهادي، فيها المشاكل والتكرفيس صراحة. ها وكيقول لك الا بغيتي الطيارة مباشر كتزيد واحد 2000 درهم، يعني داك الثنائية اللي كتشوفوا فيها 3 المليون و900 يعني تزيد عليها 2000 درهم تولي 32000 درهم. الاخرى كنا لقينا فيها 35000 درهم، غادي ينقصوا لكم داك 2000 درهم ولا غادي تولي داك 3. المهم تقريبا هي غادي تولي هي ما هي، هادي غتزيد 2000 درهم تولي 32000 درهم و900، باقية 100 درهم على 33000 درهم. الاخرى ينقصوا لكم داك 2000 درهم ديال التشاطيره تولي هي 33000 درهم ولا تبقى هي. المهم كاين الاختلاف كيكون ديال 1000 درهم 1500 درهم. ابراج التيسير كما كتلاحظوا 1000 درهم، 1000 متر مع النقل. هذاك مع النقل باش كيقول لكم مع النقل راه les hôtels اللي كيديروها تماك، راه كاع les hôtels كيديروا النقل تماك. الطوبيس كيكون مركب مع راسك سير، واخا ما ساكنش حتى في داك لوطيل ركب في داك الطوبيس وسير، ما كاين حتى مشكل، يكون غادي في الطريق ديالك ركب ما كاين حتى اشكال. ماشي زعما انهم غير كيستعملوها comme quoi راه كاين نقل كاين نقل، ما هذاك كيديروها هما تماك، ركب مع راسك كيما بغيتي. يعني ها هما كيما شرحت لكم هكا كتكون كيفاش طبيعة الحال كيفكروا هاد les agences، كيفاش كيما قلت لكم. هو صراحة بالنسبة لهاد les agences parfois الا كان شي واحد كبير وداك l'agence ان داك الناس ماشي l'agence اللي هنايا، الناس المرافقين المرشدين اللي كيكونوا في السعودية الا كانوا مزيانين فالصراحه صراحة من الاحسن l'agence، لان الواحد غيتكرفس تما. راه الناس كبار كيمرضوا، راه شفناهم بعينينا ما يعاودنا حتى شي واحد، راه كيمرضوا، راه ما كيصليوش، راه باش يديهم من l'hôpital راه كاين اللي كيمشي بوحديته، ولكن كاين المرشدين اللي تبارك الله كيديوهم يجلسوا معاهم 24 ساعة كيقابلوهم. زعما صراحة كاينين اللي des agences صراحة اللي كيقابلوا الناس، كنهضر على المرشدين اللي كيكونوا تما. يعني هادو هما بعض المعلومات على les agences. الاغلبية كيكونوا بحال هكا، انك تشوف الفندق ديال مكة المكرمة سير قلب عليه في Google Maps فين غادي يكون، باش يبان لك واش بعيد ولا واش يكون. بالنسبة مثلا واحد المعلومة، داك المنطقة اجياد راه كيكون فيها العقبة بالنسبة للناس كبار، هذه فكروا فيها. كاين داك المنطقة ديال التيسير فيها les hôtels لا باس بهم، و هما les hôtels كاين اللي كيكونوا شوية موسخين زعما صراحة، كيكونوا شوية ولكن l'avantage ديالهم كيكونوا قرابين بالنسبة للناس كبار. هو خصك تسول على الناس اللي مشاو اللي زعما الفنادق، الا كنتي غادي لواحد الفندق سميه ما، يعني فكيكون الضغط بزاف على les hôtels، وكاين هما كاين ما كيهتموش بهم، ففعلا صراحة كيكونوا شي وحدين. مثلا نعطيكم مثال، داك ابراج الكسوة مثلا، بالنسبة لهذا العام برج 2، برج 4، برج 5، برج 4 خلاص سيء للغاية، متسخ بزاف، داك الموكيت ديالو متسخ. كنهضر على الموكيت. بالنسبة هو البرج اللي زوين فيهم هو برج 1، كاينين حتى داك برج 3 ما بيهمش، كيبقاو ينقيهم الرمل، ولكن من الاحسن اللي بغى يمشي لابراج الكسوة يمشي لبرج 1. برج 1 صراحة هو انقى واحد وكيتهلاو فيه ديما. ما عرفتش الاخرين ربما انهم يوليو يغيروهم، ولكن برج 1 ديما كيتهلاو فيه صراحة، لان كيديروه في Booking، كيحطوه في Booking، يعني ديما كيتهلاو فيه. يعني هذاك هو اللي كيعطيو التقييم الناس في Booking، وانت كيصحابتك راه ابراج الكسوة زوين، هو راه برج 1 اللي زوين. ملي كتدخل تقلب في Booking كتلقى ابراج كسوة زوين، ولكن هو برج 1. اما مثلا برج 4 راه لا اله الا الله، برج 5 تا هو شوية، 3 شوية، 2 تا هو شوية، ça va. ولكن الواحد صراحة هو اللي زوين وقريب، قريب صراحة، قريب. وحتى كاين حتى الجامع حداك قريب، جامع لا بغيتي ما تصليش مثلا في الحرم، قريب. وبالنسبة للناس اللي كانوا كيقولوا انه بعيد، ربما ما كانش النفق باش كنتو نتوما كنتو كتوصلوا هذيك ال station ديال الباص، ديال كتوصلوا station ديال الباص، كنتو كتمشيو حتى الساحة ديال، راني متفق معكم، كنتو كتمشيو حتى الساحة ديال الساعة عاد كتدخلوا. بعيد صراحه، لا طلعتو حتى الساحة راه بعيد، ولكن دابا راه داروا واحد النفق انك كتوصل للباص، راه كاين واحد النفق راه صلينا فيه، كنا كندخلوا فيه حنا من رمضان صراحه. دغيا داك النفق كتلقى راسك في وسط الجامع. داك النفق سهل وسرع صراحة الطريق من تماك، بالنسبة لابراج الكسوة، بالنسبة لابراج البو، بالنسبة لفندق مثابه، فندق الخيمه، يعني كاينين بزاف تماك. هادو بالنسبة يعني نعاودوا en général باش نحاولوا نفهموا. اللي بغى l'agence خصو يدخل بطبيعة الحال يقلب على l'agence، فيسبوك، انستغرام، فين عندهم compte، ويشوف الناس شنو كيقولوا على هاد l'agence، واش التاطير التقني والديني واش كان مزيان، surtout التاطير، واش كانت شي زيارات المزارات، هذه كاين اللي كيسمح فيهم. يشوف لوطيل ديال مكة، يشوف المسافة ديالو في ال Maps واش بعيد ولا قريب. بالنسبة للمدينة ما يضربش حساب، بالنسبة للوطيل اغلبية كيكونوا قرابين، يعني مكة هو فين كاين المشكل. بالنسبة للخماسيه والرباعيه والثلاثيه وداك الاثمنه اللي كتشوفوا ماشي ديال الغرفة كتقاسموها، لا، ديال الشخص واحد. يعني كانت خماسيه 22 الف درهم ولا 23، راه كتخلصها نتايا وكتدخل كتلقى واحد اربعة د الناس معاك، هذيك هي الخماسيه وانت الخامس، كاملين كتلقاهم مخلصين 22 الف درهم. وكما قلت لكم ان فقط جوج الاشخاص الثمن ديالهم ديال 22 الف درهم ضربها في جوج اللي هي 44 الف درهم، تقدر داك الغرفة الخماسيه مقيومه على l'agence ب 44 الف درهم، يعني جوج الاشخاص فقط الثمن ديالهم اللي مخلصين l'agence، مخلصين الغرفه، وداك الثلاثة الاخرين هذاك هو الثمن اللي كتدي l'agence. هادشي اش كيقول لك l'agence راه كتدي بزاف، راه هذا هو فين كتدي. يعني الا بغيتي تمشي بوحديتك راك تقدر ب 22 الف درهم راك تشد غرفة بوحديتك، ما كاين لا صداع لا والو، تدخل تخرج حوايجك، ما كاينش الصداع، ما كاينش المشاكل، ما كاينش. فمازال نهضروا على هذه القضية ديال اللي بغى يمشي بوحديتو. غادي نشرح لكم زعما كيفاش تمشي بوحديتك، كيفاش الفيزا، بزاف ديال الحوايج. ومن بعد مازال نهضروا بطبيعة الحال فيديوهات على المدينة فين خصك تمشي باش زعما ما تزقل حتى شي حاجه. عاوتاني مكة ايضا فين خصك تزور، شنو خصك تمشي، فين تصلي، ولا بغيتي تصلي في هذه البلاصة معاش الوقت تمشي. المهم بزاف ديال الحوايج هادو. بالنسبة صراحة انا كنعطي تجربه في رمضان، لان رمضان اللي بزاف الناس كيمشيو غير رمضان، ورمضان هو اللي زعما صراحة فيه الضغط بزاف. وكنشكركم بزاف على صراحة كاين بزاف ما يتقال، ولكن الفيديو راه دابا فيه 18 دقيقه، ما كنبغيوش صراحة اننا نزيدو نطولوا. ما صراحة راه كاين بزاف ما يتقال، الواحد راه بزاف ما يتقال. المهم نحاولوا نقسموا الفيديوهات، ولا نسينا شي حاجة فقط هو سهو منا وهادي واي.